ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا اخواتي في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو وانتم في احسن الاحوال. وبعد غياب اللي اعتبرته انا طويل، توحشتكم بزاف بزاف البنات والله العظيم. اول مرة نغبر هاد المدة هذه اللي كانت طويلة، تقريبا 20 يوم ما نزلت شي فيديو. فاش غادي نقول لكم البنات، ماشي لخاطري، اسمحوا لي بزاف. كنت كنفكر اولا نقدر نقول لكم كنت مترددة، كنت كنفكر انني نحبس من اليوتيوب، وغادي نقول لكم الاسباب، شنو اللي خلاني نتردد وشنو السبب اللي خلاني نفكر انني نحبس. السبب اللي خلاني نتردد هو انني كيف قلت لكم في واحد الفيديو سابق ان القناة ديالي ضربت عليها تماره، يعني بهذا المصطلح ضربت عليها تماره كبيرة، ومشيت واحد المسافة اللي هي كبيرة عاد حققت الشروط. تقريبا دابا القناة غادي تكمل عامين، في اواخر شهر 6 تقريبا او النص ديال شهر 6 غادي نكمل عامين باش نزلت اول فيديو عندي في القناة. فمده طويلة وانا يلاه مؤخرا حققت الشروط، يلاه مؤخرا كملت الشروط ديال اليوتيوب. فاش غادي نقول لكم، هذا هو السبب اللي خلاني انني نتردد. كنقول لا، انا ضربت القناة ديالي، ضربت عليها تماره ومشيت لواحد المسافة، ما خصنيش نحبس، خصني نزيد نكمل، خصني نستمر هكا باش نوصل للحلم ديالي ونحقق الهدف ديالي. بالنسبة للسبب اللي خلاني نفكر انني نحبس هو كيف كنقول لكم دائما ان الدعم والتشجيع عندي في القناة ناقص بزاف بزاف، ما غاديش نقول لكم منعدم، لا حاشا، وانما ناقص. كنشوف راسي انني كندير واحد المجهود كبير. الحمد لله القناة ديالي فيها محتوى متنوع، كنحاول نصور لكم وصفات او هكا، كنخرج لبرا كنصور لكم في الاسواق، يعني نحاول انني ندير محتوى متنوع ومفيد، يعني سطروا على كلمة مفيد. كنبغي اي فيديو نزلته عندي في القناة تكون فيه استفاده، اللي شافوه يستافد منه. فهادشي اللي كاين، يعني كنشوف راسي انني كندير واحد المجهود كبير، وفي المقابل كاين واحد التفاعل اللي ناقص، واحد التشجيع ناقص بزاف. فهذا هو السبب اللي كان خلاني نفكر انني نحبس. ودائما انا فاش كنتردد ما بين جوج ديال الحوايج اولا كنحتار ما بين جوج ديال الحوايج، كنصلي صلاة الاستخارة وكنتشاور مع الناس اللي كنعرف. صليت صلاة الاستخارة وكنت حطيت لكم واحد story في الانستغرام، اللي متبعني في الانستغرام غادي يكونوا شافوه. كنت قلت لكم انني صليت صلاة الاستخارة وكنفكر انني نحبس. فبغيت نشكر من هذا الفيديو هذا، بغيت نشكر كاع البنات اللي صيفطوا لي رسائل. اش غادي نقول لكم البنات، الله يفرحكم كيف ما كتفرحوني. ان شاء الله الله يجعل داك الكلمات اللي كتقولوا ليا وداك الرسائل اللي كتقولوا ليا وداك التشجيع ديالكم يجعلوا ان شاء الله في ميزان حسناتكم. صراحة بزاف البنات دخلوا عندي صيفطوا لي رسائل قالوا لي لا ما تحبسيش، استمري، حنا معاك، حنا غنبقاو مشجعينك وداعمينك، ان شاء الله القناة ديالك غادي تكبر وغادي يولي فيها مشاهده كبيرة ان شاء الله باذن الله. حاليا انا عندي واحد الحلم بسيط وصغير، واحد الهدف صغير اللي كنت كنخدم عليه، واش غنقول لكم عييت وحبست، كيف قلت لكم ترددت وحبست. فهذا الهدف هو 10,000 مشترك. حاليا الحلم ديالي باقي صغير، الحلم ديالي هو ان القناة توصل ل 10,000 مشترك ويتشافوا الفيديوهات، يعني نحط شي فيديو على الاقل يشوفوه 1000 مشترك او لا، هذه هي القليلة. يعني ما شاء الله دابا القناة فيها 6000 مشترك، ان شاء الله ربي يعاوننا بالمجهود ديالي وديالكم، ان شاء الله غادي نوصل وغادي نحقق الهدف. فالمجهود ديالي الحمد لله او الواجب ديالي انا كنديرو، كيبقى الواجب ديالكم نتوما والمجهود ديالكم نتوما هو انكم تدعموني وتشجعوني وتوضعوا like. هذاك ال like البنات راه ما غاديش ياخذ من وقتكم واحد الوقت اللي هو طويل، ما غاديش ياخذ منكم واحد الوقت طويل، وانا كيعني ليا الكثير. ال like هو اللي كيخلي الفيديو يطلع وينتشر وكيعرضوا اليوتيوب على ناس اخرين، ناس جداد، باش هكا كتكبر القناة ديالنا. فبالسبب ديال داك التعاليق ديالكم والتشجيعات ديالكم انا رجعت معكم، وان شاء الله غادي نبقى مستمرة معكم ان شاء الله باذن الله. الهلي حاشمنا، وكنتمنى انني نكون دائما عند حسن ظنكم ونكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. هذا ما كان بغيت نهضر معكم اولا نبدا لكم هذا الفيديو، نهضر معكم هكذا شوية عاد نقول لكم شنو غادي نصور من بعد. كيف كتشوفوا لقيتوني لابسه، غادي نخرج، غادي نمشي لواحد السوق. سمعت عليه بزاف واول مرة غادي نمشي ليه، قلت علاش لا اللي ما نصورش لكم هكا نكتشفوه جميع، نصور لكم باش حتى اللي بغات تمشي ليه كتكون عندها واحد الدراية واحد الفكرة على هذا السوق هذا. فبقاو معايا حتى الاخير ان شاء الله وفرجه ممتعة. اهلا البنات، احنا وصلنا هو هذا السوق اللي قلت لكم سميتو الفن الاماراتي. اول مرة غادي نجيو ليه. كتبوا غير في الخريطة الفن الاماراتي راه غتجيبكم الخريطة حتى للموقع، كاين في المصفح الصناعية. السوق البنات كبير تبارك الله، ولقيت جهة ديال الملابس عامرة عامرة بزاف بالناس، ما قدرتش كيفاش ندير نصور لكم، فغادي نبدا لكم بهاد الجهة هذه ديال المبخرات. شوفوا غزالين، شوفوا هاد المبخرات هادو شحال غزالين. هادو السعر ديالهم ب 245 درهم اماراتي. شوفوا اللوينات اللي فيهم غزالين. هاد الجهة هادي خاصة بالمبخرات والبخور. شوفوا على موديلات فيهم غزالين. هادي 210 دراهم. هاد الجهة حتى هي فيها المبخرات. شوفوا كل حاجة والسعر ديالها دائما. هاد المبخرات اللي هنايا اول مرة صراحة نشوفهم، ما بانوش ليا في شي سوق قبل. شوفوا هادو حتى هما غزالين، هادو ب 159 درهم، فيهم جوج القطع مع الصينية، زوينين حتى هما فيهم الوان. شوفوا هادو حتى هما غزالين، كيجي طقم بالصينيه هذه ديال البخور والمبخره، كيجي معاهم هذا المقبط هذا ديال هذه، السعر ديالها 199 درهم. شوفوا هاد المبخرات البنات كيحمقوا، عجبني بزاف هاد الكحل هذا. شوفوا على موديل كيحمق. هذه دايرة ب 109 دراهم البنات، ها هي صراحة غالية ولكن زوينة. شوفوا فيهم الالوان، كاين القرونه، الازرق ملكي، عفوا ال bleu marine، كاين هاد ال rose هذا غزالين، عجبوني هادو انا. شوفوا هاد المبخرات هادو تا هما زوينين ب 40 درهم، فيهم الذهبي والفضي. شوفوا هادو حتى هما 29 درهم، الكبار ديالهم دايرين ب 35 درهم، حتى هما زوينين. شوفوا الشكل ديالهم. شوفوا هاد الجهة هادي فيها الملابس ديال السباحة، راكم عارفين دابا الصيف وكاين اللي غيسافروا يمشيو للمغرب، فهنايا جاوني الاسعار مناسبة، حيت انا مولفه كناخذ ليهم من واحد السوق غاليين شي شوية. هادو ب 35 درهم، شوفوا زوينين، كاينين ديال البنات وديال الولاد. شوفوا هذا الموديل هذا عجبني، كيجي هكذا الشورت لاصق وفوق منه هذا الجوبه، هادو ب 25 درهم. هادو شوفوا زوينين، فيهم المقاسات الصغار والكبار. هانتوما كاينين ديال البنات وديال الولاد، هما ديال الولاد. شوفوا هاد الكسيوات هادو ديال البنات عجبوني. كنت خديت وحده لبنتي من الهرم تقريبا كتشبه ليها، حتى هي كيجي معها الصاك، عرفتو كيجيو غزالين في اللبسه البنيتات هكا مع صنداله ولا صباط بلا، كيجيو غزالين في هاد الصيف. عجبوني هادو دايرين ب 49 درهم. شوفوا هاد الفيطات البنات شحال زوينين غزالين، شوفوا على زواق فيهم. هادو دايرين ب 10 دراهم، غير صغارين، شوفوا صغيورين فيهم اللوينات. شوفوا. زوينين، غير ديال الوجه هذه. هنا طلعت للطابق الثاني حيت لتحت عرفتوا الدنيا عامرة بزاف. المهم فيه جوج ديال الطوابق، كاين الارضي والطابق الاول. شوفوا هنايا هاد الجهة فيها الترموسات، هادو ب 49 درهم. هاد الموديلات كاملين. هنايا الماعن، الصحون. شوفوا البنات هاد التفصيل بحال الطباصل ديال المغرب. المهم هاد الشيء فيها الطباصل كلها. هنا كيبيعوا الطقم كامل 52 حبه ب 499 درهم. يعني هاد الطقم كله هذا اللي في الازرق 499 درهم. شوفوا هاد الطقم هذا غزال 549. والبدر يحكي ما سناء فاقه إلا ضياء الخاتمات محيرا. الخاتمات بنور ربي أنجم، ونقاؤهن من الأديم تحدرا. أنعم بثانية تسامى ذكرها بالخاتمات فحق أن تتصدرا. فلابنة التحفيز. شوفوا هاد الجهة البنات ديال الماعن، صراحة هادشي كيحمق، ودائما كل حاجة والسعر ديالها. شوفوا هاد الجهة ديال الملابس، فساتين غزالين هاد الفساتين هادو. شوفوا هادو ب99 درهم، نتوما كانوا ب199 ولا ب99 درهم. شوفوا الموديلات اللي فيهم واللوينات زوينين. شوفوا هاد الجلالب هادو صراحة زوينين ولكن شوية غاليين. شوفوا 349. شوفوا الكميمات فيهم هاد الطرزه، حيت هادي فيهم الخدمة ديال اليد، داكشي علاش كيكونوا زايدين شوية في الثمن. عجبتني هاد الموف. شوفوا هاد اللون هذا حتى هو زوين. شوفوا هاد اللون فيهم التنبات زوينين. شوفوا هاد الموديل هذا ولا دارج دابا كلشي كيلبسو، كتجي فيه هاد التنبات في الصدر. هادي دايرة 455 درهم. توبها كنظن كريب. شوفوا فيها اللوينات حتى هي. شوفوا هاد اللوين هذا، وفيهم المقاسات. شوفوا البنات عندهم حتى المخاوير. شوفوا هادو ولاو مؤخرا دابا في المخاوير غزالين. هادي 119 درهم، فيهم الالوان. شوفوا البنات هاد المخاوير اللي بالشيله زوينين. هذا حرير مخلوط، الشيله ديالو قطن. السعر ديالو 155 درهم. غزال، عجبني هذا اللون. شوفوا هذا حتى هو غزال، اللون كيحمق. شوفوا الفصوص، هذا حتى هو ب155 درهم. القماش ديالو حرير مخلوط والشيله شيفون. شوفوا الشيله شحال غزاله البنات، كتحمق. شوفوا غير الشيله بوحديتها وراها كبيرة، شوفوا شحال كبيرة. شوفوا المخاوير ديال البنيتات الصغار ب25 درهم. شوفوا غزالين، شوفوا حرير مخلوط. هادو كلهم ب25 درهم ديال البنيتات الصغار. شوفوا حتى هادو ديال الصغار، ولكن هادو زايدين شوية ب55 درهم. غزالين البنات. شوفوا هادو كنظن يعني ديال البنيتات شوية كبارين، وهادو ديال الصغيورين كاع، حيت هادو جاوني صغارين. شوفوا الزواقه شحال صغيرة، غير ديال البنيتات الصغار. هادو ديال اللي كبار شوية 55. شوفوا هاد الصفر وهذا هاد الكحل غزالين. شوفوا هاد البلاصة البنات واحد المسافة كبيرة فيها غير المخاوير. شوفوا هاد الجهة هادو كلها فيها غير المخاوير. شوفوا هاد الجهة فيها الكساوي، كساوي ديال الدار وديال الخروج، باردين 49 درهم. هاد الكسيوه هادي ب49. كاين بزاف ديال الموديلات. شوفوا هاد الجهة كلها فيها الكساوي، كل حاجة وثمنها. هادي ب49 درهم، زوينة. كاينين الطايات والالوان. شوفوا هاد السنيدلات عجبوني، 39 درهم هادو دايرين، فيهم اللوينات حتى هما. شوفوا الذهبي ديالها زوين، وهاد اللون هذا حتى هو فيهم الطالون صغيور. شوف عجبوني. شوفوا هاد اللون هذا، شوفوا هاد الشيلات هادو البنات في الالوان، هادو دايرين ب15 درهم. شوفوا اللوينات ديالهم غزالين. هادو كاينين في الجهة ديال العبايات، كاينين حتى العبايات هنا. قبيلة كانت الدنيا عامرة ما قدرتش نصورهم. هادو كلهم عبايات. شوفوا الشيلات انا عجبوني اللوينات اللي فيهم. شوفوا لوينات غزالين مع الاضاءة ما باينينش مزيان. شوفوا البنات راني هبطت لتحت. شوفوا تبارك الله شحال عامر. السوق راه كبير كبير بزاف، ما غاديش نقدر نصور لكم فيديو واحد. المهم صورت لكم على قدر المستطاع. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا وخديتوا فكرة.